العالم أبو الريحان البيروني. إنه يوم الجمعة 2 من شهر ذي الحجة لعام 362 للهجرة، في ضاحية قريبة من خوارزم. ولد طفل سيوصف بعد ذلك بأنه من بين أعظم العقول التي عرفتها الثقافة العربية الإسلامية. محمد، لطالما انتظرت أن أرزق بولد لأسميه محمدا كما كان والده يتمنى. مبارك يا أم محمد، سيكون ابنك عونا لك عندما يكبر ويساعدك في عملك. لا. ها؟ لا؟ ماذا تعنين بلا؟ ألا تقدرين قيمة المكان الذي نعيش بجواره؟ أتعنين خوارزم؟ نعم، بل أقدر قيمتها تماما. إنها مركز تجاري ضخم، وعندما يكبر محمد بإذن الله ستتمكنين من الاعتماد عليه، وسيسعدك أن يكون تاجرا ناجحا. ما زلت لا تفهمين ما أفكر فيه. ها؟ خوارزم ليست مركزا تجاريا فحسب، بل هي مدينة العلم والعلماء، وأريد لمحمد أن ينشأ في رحاب العلم. فهمت. تريدين لابنك إذن أن يكون طالب علم؟ ليس طالب علم فحسب، بل معلما وعالما ذا شأن كبير بإذن الله. إذ لم تكن أحوال أسرة محمد جيدة، وكان لابد لأمه من أن تعمل لتحصل على قوت يومها. ولم يمانع محمد في مساعدة والدته أبدا. ماذا بك يا أمي؟ تعبت، لقد جمعنا الكثير من الحطب اليوم، فلنسترح هنا قليلا يا محمد. سامحني يا ولدي، لم أكن أبدا أرغب في أن تعمل معي في جمع الحطب، كانت أحلامي لك أكبر من ذلك. محمد، أين أنت يا محمد؟ أنا هنا يا أمي. ماذا تفعل عندك؟ لفت انتباهي شكل أوراق هذه النبتة، لم أرها من قبل. كم أنت دقيق الملاحظة. معك حق، فنحن لم نجمع الحطب من هذا المكان قبل ذلك، وسنجد هنا نباتات مختلفة. ولكن هل يعني هذا أنك تعرف كل أشكال أوراق النباتات التي نمر عليها؟ بالطبع، وأجمع الكثير منها لأجففه وأحتفظ به. أنا أيضا أحب النباتات، خاصة الريحان. أتعرف؟ سألقبك بأبي الريحان. لقب جميل يا أمي. نعم. ورائحته جميلة، وهو نبات مفيد مثلك تماما يا ولدي، وإن كنت أريد أن تكون فائدتك أكبر. هل قصرت معك يا أمي؟ على العكس، ولكنني أرى في تصرفاتك ما يدل على أنك تمتلك ما يؤهلك لتصبح عالما كما تمنيت لك وتفيد العالم كله. وقلبي يحدثني أن هذا سيحدث يا محمد يا أبا الريحان. رغم انشغال أبي الريحان بمساعدة والدته، إلا أن حبه للعلم دفعه للاستزادة منه، وكان في وقت فراغه يحضر حلقات العلم، فحفظ القرآن الكريم ودرس الفقه والحديث النبوي الشريف. ما شاء الله، أنت نابه جدا يا محمد. أشكرك على هذه الشهادة يا معلمي. شهادة حق تستحقها. أتممت حفظ القرآن الكريم وتدرس الفقه والحديث النبوي الشريف في وقت واحد، وتبدي تقدما ملحوظا فيهما. ولن يهدأ لي بال حتى أتمهما. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بأم تلميذنا النابغ. شكرا لك أيها الشيخ. عفوا، هل تسمح لي باصطحاب محمد معي إلى المنزل؟ بالطبع، لقد أنهينا درس اليوم على أي حال. قل لي أيها المعلم، هل ترى في محمد نبوغا فعلا؟ بإذن الله، أتوقع له مستقبلا باهرا، وأنه سيصبح من الأئمة الكبار.
ماذا بك يا أم محمد؟ هناك أمر يشغلني أيها المعلم، ولا أدري أأنا مخطئة فيه أم على صواب. خير يا سيدتي، أي أمر؟ أشعر أن محمدا يميل إلى نوع آخر من العلوم. أي نوع؟ إنه يحب النباتات ويسألني كثيرا عن المواد المستخرجة منها، وبالطبع أجيبه في حدود ما أعرف. أخشى أن يصرفه حبه لهذا النوع من العلوم عما تدرسه أنت له من علم نافع. ومن قال إن ما يهتم به محمد من علوم ليس نافعا؟ اشرح لي يا سيدي. كما فهمت منك فمحمد يهتم بالعلوم الطبيعية. نعم. حسنا، هذه العلوم فيها فائدة كبيرة للناس، فمن النباتات مثلا يصنعون الأدوية. تلك الأدوية التي تساعد بعد إذن الله في رفع المعاناة عن المرضى، أليس كذلك؟ أصبت. كل علم ينفع الناس هو علم نافع يا سيدتي، وابنك ذكي جدا وسينبغ في أي مجال يهتم به، وإن كنت أظن أنه سينبغ في عدة مجالات. طمأنتني أيها المعلم، شكرا لك. بل الشكر لك يا سيدتي لاهتمامك بابنك، وستفرحين قريبا بما سيصل إليه، ولكن استمري في تشجيعه. سيحدث بالطبع، سيحدث. هل اشتكى لك معلمي مني يا أمي؟ لا، لماذا تقول ذلك؟ لأنني رأيت وجهك يحمل أمارات الحزن وأنت تكلمينه. اطمئن، إنه يحبك جدا، بل لقد أوصاني أن أسمح لك بدراسة المزيد من فروع العلم. حقا؟ بالتأكيد، وستتفرغ لذلك. ولكن ماذا عن جمع الحطب؟ من سيساعدك فيه؟ لقد ادخرت خلال الفترة الماضية بعض المال الذي يكفينا لبعض الوقت، وأعتقد أنك يجب أن تتفرغ لطلب العلم يا أبا الريحان. بل أقسم وقتي بين الأمرين. هذا تاجر غريب، لا أحد يفهم منه شيئا. هذا يومه الأول في السوق، ويبدو أنه لن يستمر طويلا. إنه ذلك التاجر الهندي يبيع القماش ومعه أنواع فاخرة، ولكن لا أحد يفهم ما يقول. ولسوء حظه لا يوجد أحد من التجار الهنود هنا اليوم، ولن يبيع شيئا. لابد أن نساعده إذن. نمستي. अब का स्वागत है। हाँ, आप हालात सीधे हैं, नहीं, लेकिन हवा हिंदी बोलती है। تودا. إنه فتى مبهر. انظر كيف يتحدث مع التاجر. اسأله عن أسعار الأقمشة وأنواعها إذن. خلط أبو الريحان التجار الهنود واليونانيين وغيرهم، فتعرف على طباعهم وتعلم لغتهم. إنه يوناني. بوشينادا. تلي دينار. وكان أبو الريحان يعرف أن علمه يجب أن يكون في خدمة الناس، ومع تحصيله للعلم ونبوغه فيه استمر أبو الريحان في مساعدة والدته في جمع الحطب، حيث كان يجد وسط الطبيعة سعادة وعالما واسعا من المعارف المتجددة. وهناك كان على موعد مع لقاء سيغير حياته للأبد. انتبه يا بني. ما الأمر يا سيدي؟ هذا نبات خطر مليء بالسموم. أعرف يا سيدي. تعرف؟ وكيف تعرف؟ ألاحظ أن الحيوانات آكلة الأعشاب التي توجد هنا لا تقترب منه رغم وجوده بكثافة، وتأكل من نباتات أخرى حوله. ملاحظة ذكية. أتعرف اسمه إذن؟ للأسف لا. إنه الشوكران السام. قضمة واحدة لساق هذا النبات تسبب الموت سواء للإنسان أو للحيوان. من أين عرفت هذه المعلومات يا سيدي؟ أنا عالم نباتات يا بني. فعلا؟
ولكن ملامحك لا تدل على أنك من أهل خوارزم. هذا صحيح، أنا يوناني. أتعرف؟ يمكنني أن أتحدث معك باليونانية. عظيم عظيم، ولكنني أفضل التحدث بالعربية، فهي لغة العلم. هل يمكنك أن تساعدني يا سيدي؟ بما أنك عالم نباتات، أرجوك أن تخبرني بأسماء هذه النباتات وتركيبها وخصائصها. يبدو أنك مهتم بهذا العلم فعلا. نعم، ولم أجد من يساعدني فيه. يا لها من مصادفة غريبة، أنا أيضا أحتاج لمساعد لي. أرى في عينيك بريق ذكاء حاد أيها الصبي. وكذلك بالفعل، وأنا فخورة أنه هو. سأطلب منك إذن يا سيدتي أن يصبح ابنك تلميذا لي. بدأت رحلة أبي الريحان مع معلمه اليوناني ومع العلم، رحلة ستمتد بعد ذلك طويلا. كان محمد الذي لقبته أمه بأبي الريحان، والذي سيعرف بعد ذلك بالبيروني، شغوفا بالعلم منذ صغره. وكان لقاؤه مصادفة بعالم النباتات اليوناني بداية لدخوله إلى عالم العلم من أوسع أبوابه. يا محمد، أحضر لي عينة من هذه الزهور التي هناك. حسنا. بينما كنت تجمع أنت هذه الأزهار، جمعت أنا أزهارا أخرى. انظر. تبدو الأزهار متشابهة للوهلة الأولى، ولكن أظنها مختلفة. توقعت أنك ستلاحظ ذلك. ما الفرق بينها؟ النباتان يا محمد من فصيلة الجويسئة. ما قمت بجمعه يسمى الجويسئة الخضراء، ولها أسماء أخرى يسميها البعض قش الفراش، أو الخيثرة الخضراء، أو بقلة اللبن. أما ما قمت أنت بجمعه يسمى الجويسئة العطرة. هل تشم رائحتها؟ نعم، رائحة نفاذة. يستعملها البعض لإضافة نكهة للطعام، ولكن لها استعمالات طبية أيضا، فهي تمنح النشاط للجسم وتساعد من يعانون من احتباس في البول. معلومات مهمة بالفعل. لو ظللت على نفس الدرجة من الاهتمام ستصبح عالما ذا شأن في علم النباتات. أتمنى ذلك، وإن كنت أرغب في تحصيل علوم أخرى كذلك. يبدو أنك لن تكتفي بعلم النباتات يا أبا الريحان. هناك أسئلة تحيرني عن الفلك والكواكب وعن هذه الأرض التي نعيش عليها، كما أنني درست بعض الحساب، وأظن أن هذا العلم يستهويني أيضا. ولا أخفيك سرا يا معلمي، تشغلني الناس بأجناسهم ولغاتهم وطبائعهم. كم أنا سعيد بسماع هذا منك. الآن سأرحل يا أبا الريحان وأنا مطمئن. ترحل؟ نعم، لا بد أن أعود إلى اليونان. قلت لك من قبل إنني جئت إلى هنا في رحلة لجمع ودراسة أنواع جديدة من النباتات. وقد اشتقت إلى بلدي وأسرتي، ولكن سأمنحك هديتين قبل أن أرحل. تعال معي يا أبا الريحان. أريد منك أن تقرأ كل هذه الكتب جيدا. إنها من أهم الكتب اليونانية في علوم الهندسة والفلسفة والحساب. شكرا يا سيدي، شكرا. ولكن لماذا أحضرتني إلى هنا؟ وأين نحن بالضبط؟ هذه هي الهدية الثانية. إننا في قصر الأمير أبي نصر منصور بن علي ابن عراق. أمير؟ نعم، هو أحد أمراء الأسرة الخوارزمية. وأي قصر هذا الذي يحوي مكتبة ضخمة كهذه المكتبة؟ الأمير أبو نصر محب للعلم، بل إنه عالم في الفلك أيضا.
ألم تقل إنك تحب هذا العلم؟ يا لها من مفاجأة. ها هو الأمير قد حضر. مرحبا بصديقي العالم وتلميذه النجيب. مرحبا بك أيها الأمير. هذا إذن هو العالم الصغير الذي أخبرتني عنه. لست عالما يا سيدي، لم أستحق بعد أن أنال هذا اللقب. أنا أعرف قدر نفسي جيدا. احرص إذن على تلقي المزيد من العلم لتصبح عالما ذائع الصيت يوما ما. ألا تود أن تكون شهيرا وغنيا؟ لم أفكر في هذا مطلقا من قبل. كل ما أريده هو أن أحصل على المزيد من العلم. حسنا، إجابتان رائعتان. يبدو أنك أحسنت اختيار تلميذك أيها العالم. أرى أنك لن تمانع إذن في أن يصبح أبو الريحان تلميذا لك. على العكس، أعجبني ذكاؤه ونهمه للعلم، وسيكون منذ اليوم ملازما لي، وسأعلمه كل ما أعرف. ولكن ما الأمر يا أبا الريحان؟ كنت تلميذا لك يا سيدي، ولكنني أيضا كنت أساعدك في عملك، وكنت تساعدني وتعطيني أجرا مقابل ذلك، تعويضا عن عملي السابق مع أمي في جمع الحطب. لن أستطيع إذن أن أتفرغ للدراسة هنا، لأن أمي ستحتاج إلى من يساعدها. أنت صبي رائع وذكي، وأيضا عطوف وحسن التربية ومتحمل للمسؤولية. سأتولى نفقات تعليمك كلها يا أبا الريحان، ولا تقلق بشأن والدتك. أتعرف أيها العالم، لم تكن مصيبا تماما عندما قلت لي إن هدية هذا الصبي هي إحضاره إلي هنا. الحقيقة إن هذا الصبي نفسه هدية لي. سيكون لي الشرف أن أعلمه كل ما أعرف. شكرا لك أيها الأمير، شكرا لك. هيا أيها التلميذ، انطلق الآن إلى منزلك، فمن الغد ستصبح متفرغا للعلم فقط. أمضى أبو الريحان فترة طويلة في قصر الأمير العالم منصور بن علي، ويوما بعد يوم كان أبو الريحان يثبت أنه في طريقه ليصبح عالما كبيرا. كان هذا آخر كتاب، وها قد أنهيناه. تعال معي. لا أصدق نفسي يا أبا الريحان. خيرا يا مولاي. خلال هذه الأعوام استطعت أن تلم بكل ما في هذه المكتبة من معارف وعلوم. هذا بفضل الله، ثم بفضل رعايتك لي. لم ننتهي بعد يا أبا الريحان، ما زال أمامي ما أقدمه لك. هل أتتك كتب جديدة يا مولاي؟ بل هناك ما هو أهم. العالم الكبير عبد الصمد الحكيم. هذا عالم الفلك الشهير؟ نعم، إنه هو. مرحبا يا مولاي أبا نصر. مرحبا يا أبا الريحان. تعرفني أيها العالم؟ لطالما تحدث الأمير عنك وأبدى إعجابه الشديد بك، وتوقع لك مستقبلا باهرا. الحمد لله، هذا من فضل ربي. أعانك الله وزادك من علمه. هذا أقل ما تستحقه يا أبا الريحان. ستدرس مع أستاذك الجديد علم الفلك وحركة الكواكب بتفصيل أكبر. هيا يا أبا الريحان، فما زال أمامك العديد من أبواب العلم لتطرقها. وأنا أعتقد من كلامك عنه أيها الأمير أنه يملك مفاتيح هذه الأبواب. الحمد لله، الحمد لله. اهتم أبو الريحان بعلم الفلك، ولاحظ معلمه أنه يبرع فيه يوما بعد يوم. أراك تطيل النظر إلى السماء يا أبو الريحان. ألا ندرس الفلك يا سيدي؟ أين سأنظر إذن؟ أعني أنك لا تستعمل المنظار. نعم، أنا الآن أتأمل. وفيما تتأمل؟ هل أشركتني؟ بالطبع يا سيدي. هناك أمر جعلني الغروب أفكر فيه. انظر إلى خط الأفق هناك يا سيدي. أعتقد أنني يمكن أن أتوصل إلى معادلة ما تتيح لي أن أقوم بحساب محيط الأرض. ماذا؟
ما هذه الفكرة الغريبة؟ نعم، ربما لن أفعل هذا الآن، ولكن أعتقد أن لدي أفكارا تحتاج إلى مزيد من الدراسة وتصميم الآلات والتجارب، ولكن هذا الأمر ربما أفعله فيما بعد. أما ما أفكر فيه الآن فقد يبدو جنونا بالنسبة إليك يا سيدي، ولكنني أكاد أجزم بأنه حق. قل يا أبا الريحان، أنا في شوق إلى أن أسمع جنونك. لا أعتقد أن الأرض ثابتة. ماذا؟ نعم، أظن أنها تدور حول نفسها. بعض الكواكب نرى أثناء رصدنا لها جوانب مختلفة منها. أظن أن هذا يحدث بسبب دورانها حول محورها، وبما أن الأرض كوكب مثلها فلا بد أنها تدور حول محورها هي أيضا. كلامك مدهش، ولو صح لأحدث ذلك ثورة في علم الفلك. ولكن يا محمد، هذا الكلام يحتاج إلى الكثير من التجارب لتثبته. هذا هو دور العالم يا سيدي، أن يفكر ثم يجرب ثم يصل إلى نتائج. تجتاز مسافات واسعة في خطوات قصيرة يا أبا الريحان. وصلت أخبار أبي الريحان إلى أمير خوارزم، فطلب منه الانضمام إلى علماء قصره، وضمن له ما يكفيه للعيش عيشة كريمة ليتفرغ للعلم والاستنباط والاستكشاف. أمي، هل أنت راضية عني الآن؟ دوما كنت راضية عنك وفخورة بك يا محمد يا أبا الريحان. اسمح لي، لابد أن أجهز نفسي لألحق بموعدي مع أمير خوارزم. هل هناك أمر مهم؟ نعم، عرضت عليه أن أقوم ببناء مرصد فلكي. وماذا كان رده؟ وافق بالطبع، وأحضر جميع المستلزمات التي طلبتها. سأبدأ مع أساتذتي في بناء المرصد. هل تبكين يا أمي؟ من السعادة، من السعادة يا ولدي. لكل العلم الذي في أيدينا من سنين. ذاع صيت أبي الريحان، وبدأ نجمه يلمع بين العلماء في عصره. ولكن كانت في انتظاره مفاجآت عديدة ستغير حياته مرة أخرى. اهتم أبو الريحان بالفلك اهتماما خاصا، وساعده في ذلك أسر أمراء خوارزم ليبني المرصد الذي كان يحلم به. وفي هذا المرصد أمضى أبو الريحان الكثير من وقته. كل مساعديه رحلوا ولم يبق غيره. لا أظن أنه سيحتاجني الآن. لقد رتبت الأوراق كلها ونظفت المكان. ألن تعود إلى منزلك؟ إذا طلع النهار، أما الليل فسأمضيه هنا كعادتي. اسمح لي إذن أن أنصرف أنا. أحضر لي أولا خريطة القبة السماوية. وما هي القبة السماوية؟ منذ متى وأنت معنا في المرصد؟ منذ بدأ بناؤه. وكيف تكون مهتما بالفلك وأمضيت كل هذا الوقت هنا ولا تعرف مصطلح القبة السماوية؟ ولكنني لست مهتما بالفلك. ولماذا تأتي إلى المرصد إذن؟ أنا العامل الذي عينني الأمير لأقوم بتنظيف المكان وخدمتك أنت ومساعديك يا سيدي. ماذا؟ يبدو أنك لم تلاحظ وجودي من قبل. بالعكس، أعرفك جيدا، ولكنني كنت أظن أنك أحد المهتمين بعلم الفلك. اعذرني على جهلي. بل سامحني أنت على الطريقة التي عاملتك بها. ها، تعال معي، انظر. نسمي هذه القبة السماوية. إنه رسم توضيحي للسماء كما نراها من المناظير التي نستخدمها في هذا المرصد، وهذه هي الكواكب التي نراها. هل هناك فعلا في السماء 4 كواكب بجوار بعضها هكذا؟ لا لا لا، إنها كوكب واحد.
لا أفهم. هذا هو كوكب الزهرة، وقد رصدنا حركته خلال الفترة الماضية، ونرسم في كل مرة المكان الذي نراه فيه في السماء. وما هذه الرسوم العجيبة؟ إنها نجوم نراها في السماء، وهذه مجرات أيضا كالمجرة التي نعيش فيها. بماذا يفيدنا هذا؟ قال الله جل وعلا: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. يبدو أن الأمر فوق قدرتي على الاستيعاب، ولكنني أشعر الآن بأهميته. نعم، هو مهم. يمكنك أن تنصرف الآن. قبل أن أنصرف يا سيدي، هل يمكن أن أطلب منك أمرا؟ تفضل. أشعر أنه فاتني الكثير. أنا رجل عشت حياة بسيطة، ولم يهتم أحد من أسرتي بتعليمي، ولكن أتمنى أن يصبح ابني عالما مثلك، فهلا نصحتني؟ وكم يبلغ عمر ولدك؟ إنه الآن في 7 من عمره. فلتبدأ إذن بتعليمه القرآن واللغة والأدب. ولكنني أريد أن يصبح بارعا في الفلك مثلك. ومن قال لك إن هذا هو العلم الوحيد الذي يبرع العلماء فيه؟ هناك الكثير من العلوم كلها مفيدة للناس. عندما يتعلم ولدك أساسيات العلم سيختار بنفسه العلم الذي يريد التخصص فيه، ويمكنك أن تأتي به إلى المرصد في أي وقت ليتابعنا ونحن نعمل. ربما أعجبه علم الفلك وأصبح يوما ما عالما كبيرا. شكرا لك أيها العالم، شكرا لك. ظل أبو الريحان ملازما لمرصده، يكتب ويدون ويرى ويسجل ويحلل، حتى فوجئ ذات يوم برحيل أمير خوارزم، فقرر أبو الريحان تغيير كل خططه. الأمير مأمون بن محمد في انتظارك. خيرا يا مولاي. أأنت أبو الريحان؟ نعم، أنا هو. تعرف أنني أصبحت أمير خوارزم الآن؟ أعرف يا مولاي. حسنا، لا أعرف تحديدا كيف كانت علاقتك بمن كان قبلي، ولكن أعتقد أنها كانت علاقة طيبة. وبصراحة لا أعرف ما السر وراء إصرارك على ترك خوارزم. أريد يا مولاي أن أفتح لنفسي آفاقا جديدة في العلم، هذا ما يصبو إليه أي عالم. أتمنى أن لا يكون سبب رحيلك هو خوفك من أن نضيق عليك في أبحاثك ودراساتك الفلكية. سمعت أن الأمير الذي كان قبلي كان يشرف على المرصد ويغدق عليه المال، ولن يختلف الأمر عما كان عليه. هذا كرم منك يا مولاي، وستكمل كرمك لو سمحت لي بالسفر. يبدو أنك مصر يا أبا الريحان. حسنا، لك هذا. شكرا يا مولاي. ماذا تعني بأنك سترحل يا أبا الريحان؟ لا أظن أنني سأرتاح في العمل هنا بعد رحيل الأمير السابق، ولكن لا أريد لما بدأت أن ينتهي دون فائدة. ستظلون أنتم في المرصد، وقد وعدني الأمير مأمون أنه سيدعم المرصد بالمال لتتفرغوا للعمل هنا. وإلى أين ستذهب أنت؟ سأبدأ في جولة بين المدن والأماكن المختلفة. هناك مسائل في علوم أخرى أريد أن أسعى خلفها وأحلها، وأنا على ثقة أنني سأعود إليكم يوما ما. ويبقى أمر أخير، هذا الطفل أريد منكم أن تعاملوه بلطف وتعلموه ما يمكن لعقله الصغير أن يستوعبه. شكرا لك، شكرا لك أيها العالم. بل شكرا لك لأنك تريد لهذا الصغير مستقبلا أفضل. رحل أبو الريحان من خوارزم، وظل يتنقل من بلد إلى بلد، وكلما سمع بعالم رحل إليه وأخذ العلم عنه،
حتى قابل الكثير من العلماء وازداد معرفة وعلما، ورأى كثيرا من الأماكن، وكان يسجل ملاحظاته عن كل ما يقابله. وكتب أبو الريحان في أوراقه كل ملاحظاته عن المد والجزر في البحار، وعن حركات النجوم والأفلاك وغير ذلك مما يتعلق بالطبيعة. وكان الملوك والأمراء يتنافسون في إكرام العلماء، ومن بينهم شمس المعالي قابوس أمير جرجان وطبرستان. كم أنا سعيد بلقائك يا أبا الريحان. السعادة لي أنا يا مولاي. سمعت عن كثرة ترحالك وحبك للعلم وشغفك به. من الآن ستقيم معنا، نريد أن نستفيد من علمك أيها العالم. هذا فضل كبير يا مولاي، وثقة أتمنى أن أكون أهلا لها. ستكون أهلا لها يا بيروني. عفوا، بماذا دعوتني يا مولاي؟ دعوتك بالبيروني. أليس اسمك أبا الريحان محمد بن أحمد البيروني؟ هكذا أحفظ اسمك. يبدو أن أحدا ما قد أطلق علي اسم البيروني هذا دون أن أعلم. وماذا تعني البيروني؟ ربما نسبوني لبيرون، وهي ضاحية بالقرب من خوارزم، وربما لأنني كثير الترحال وأقيم خارج مدينتي كثيرا، فكلمة بيرون كلمة فارسية من أحد معانيها المغترب. أنت بارع في تحليل كل شيء يا أبا الريحان. دعنا يا سيدي لا ننشغل كثيرا بموضوع الاسم، فما يهمني هو ما أحصله في حياتي وأتركه بعد موتي من علم. وإن كنت أفضل أن تدعوني أبا الريحان فهذا لقب عزيز علي، لأن من أطلقته علي هي أمي رحمها الله. لك هذا يا أبا الريحان. بدأ نجم أبي الريحان يصعد بين علماء عصره، وكانت مؤلفاته قد بدأت في الظهور للنور. كنت أظن أنك بارع في الفلك فقط يا أبا الريحان، ولكن هذا الكتاب مفاجأة. الصيدنة في الطب. أتفهم في أمور النباتات وتحضير الأدوية أيضا؟ مولاي شمس المعالي، اهتممت بعلوم النبات والطبيعة في بداية حياتي، وما زلت من آن إلى آخر أقرأ في هذا العلم وأستزيد منه. وتهتم بالحساب والجبر والهندسة، كما أن لك علما باللغات المختلفة، هذا بخلاف علوم الدين والمنطق والفلسفة. كم أنا فخور بك يا بيروني. وأتمنى أن تزداد فخرا وتقبل مني هذه الهدية. ما هذا الكتاب؟ الآثار الباقية عن القرون الخالية، وهو كتاب جمعت فيه ما عرفته ورأيته عن الأمم والممالك والدول القديمة المختلفة السابقة علينا، وقد ذكرت فيه عادات وتقاليد الجماعات والطوائف المختلفة، وأسماء الكواكب والأعياد عند هذه الأمم، وكيفية حسابهم للشهور والأعوام، وذكرت تواريخ الملوك وحددت ملكهم. وها أنت تضم علما جديدا إلى مجموعة العلوم التي تتقنها وتترك فيها علامة بارزة. علم التاريخ. لا أشك لحظة يا بيروني في أنك أحد أهم علماء هذا العصر. فهل أعتبر أنك قبلت الهدية إذن يا مولاي؟ بالطبع، ولكنني أطمع في أن أحصل على المزيد من الهدايا من هذا النوع. بإذن الله يا مولاي، بإذن الله. أمضى أبو الريحان فترة تزيد على 10 سنوات في رعاية الأمير شمس المعالي قابوس، واستطاع خلال هذه الفترة أن يقطع شوطا كبيرا في مختلف العلوم، ولكن كالعادة يحدث ما يقلب كل الموازين. فقد تم عزل الأمير شمس الدين قابوس عن إمارة جرجان وطبرستان، وفقد أبو الريحان مرة أخرى واحدا ممن كانوا يدعمونه. فيا ترى ماذا سيصنع؟ تولى الأمير شمس المعالي قابوس أمير جرجان وطبرستان رعاية أبي الريحان، وقويت العلاقة بين الأمير والعالم،
وبعد سنوات من هذه الرعاية حدثت اضطرابات في جرجان عزل على إثرها قابوس من الإمارة، فلم يكن أمام أبي الريحان إلا خيار واحد. أنت العالم أبو الريحان، أليس كذلك؟ بلى يا سيدتي. أنا إحدى العاملات في قصر الأمير وأعرفك جيدا، كثيرا ما كنت أراك هناك. ولكن إلى أين تذهب مع هذه القافلة؟ أنا عائد من حيث أتيت. ومن أين أتيت؟ من خوارزم. ولماذا تركتها؟ من أجل العلم. ولماذا تعود الآن؟ من أجل العلم أيضا. إجابتك غريبة ومحيرة. أنا يا سيدتي لا أستطيع أن أنجز في العلم إلا إذا كنت بعيدا عن أي شيء آخر، أي أن أتفرغ للعلم فقط. وكما تعلمين الأمراء في زماننا أصبحوا يهتمون بالعلماء ويعتنون بهم، وهذا ما يشجعني على الانتقال إلى الممالك والمدن التي أعرف أن أمراءها يشجعون العلماء ويقربونهم. ولكن هذا القرب قد يؤدي أحيانا إلى أن يتورط العالم في بعض أمور السياسة، عندها أجد من الصواب أن أنسحب بهدوء وأن أبحث عن مكان آخر لا أنشغل فيه بغير العلم. إذن لا شيء في حياتك سوى العلم. بالطبع يا سيدتي، بالطبع. عاد أبو الريحان إلى خوارزم، وهناك كان في انتظاره الأمير مأمون، ولكنه ليس الأمير الذي تركه أبو الريحان أميرا لخوارزم، بل كان ابنه مأمون بن مأمون. مرحبا بعالمنا الكبير. شكرا على الاستقبال الحافل يا مولاي. هذا أقل ما يستحقه عالم مثلك، يرفع اسم خوارزم عاليا في كل مكان يزوره. اسمك كاسم أبيك، وأرى أنك مثله في الاهتمام بالعلم والعلماء. رحمه الله. كما أخبرني أنه مستاء لتركك خوارزم، ولكنه لم يمانع لأنه يعرف أن العالم إنما يجب عليه أن يرتحل من مكان إلى آخر بحثا عن المزيد من المعلومات والمعارف. كأنك تفكر في شيء يا أبا الريحان. هل لي أن أسأل عن أمر يا مولاي؟ سل ما شئت. ما أخبار المرصد الذي تركته؟ خيرا يا مولاي. لم يعد المرصد مثل ما تركته يا أبا الريحان. ماذا حدث؟ لقد زاد عدد العلماء فيه وزودناه بالمزيد من المناظير. حقا؟ نعم، وقد سجل مساعدوك اكتشافات فلكية كثيرة منذ رحلت حتى اليوم. عندي أحلام كبيرة فيما يتعلق بنهضة العلم في خوارزم، وعلى رأس هذه الأحلام جعل المرصد الفلكي أكبر وأفضل، ولن أجد مثلك لأعتمد عليه في هذا الأمر يا أبا الريحان. اعتمد على الله عز وجل ثم علي في هذا الأمر يا مولاي. بدأ أبو الريحان البيروني في ممارسة نشاطه العلمي مرة أخرى في خوارزم، وعاد لوضع الأبحاث والرسائل والمؤلفات، والتقى بالكثير من العلماء البارزين في عصره. لدينا اليوم ضيف يا أبا الريحان. أهلا بضيف الأمير. قدم نفسك أيها العالم. أدعى الحسين بن سينا. من؟ ابن سينا؟ نعم، أنا هو. هل تعرفه يا أبا الريحان؟ سمعت كثيرا عنه وعما أنجزه رغم حداثة سنه في مجال الطب. وأنا أعرفك حق المعرفة يا بيروني، وأتابع بشغف ما يصل إلي من كتاباتك حول الفلك وحركة الكواكب. أمر رائع أننا التقينا، فلدي كثير من الأسئلة أود طرحها عليك. سنشهد مناظرة بين عالمين إذن. هل أنت مستعد يا ابن سينا؟ بل أنا مشتاق إلى مناظرة عالم كبير كأبي الريحان.
فلتبدأ في طرح أسئلتك إذن يا أبا الريحان. وبدأ النقاش بين أبي الريحان وابن سينا. كلما سأل أبو الريحان سؤالا أجابه ابن سينا، فإما وافق على الإجابة أو اعترض عليها، فيستمر النقاش. السؤال السابع: إذا كانت الأشياء تتمدد بالحرارة وتتقلص بالبرودة، فمن الطبيعي أن تشرخ الكؤوس والقوارير إذا صببنا فيها ماء ساخنا لأنها تتمدد، ولكن لماذا تتصدع القوارير وتشرخ إذا تجمد الماء فيها؟ حسنا، كي أقبض كفي وأقلص مساحته فأنا أحتاج إلى مساحة خالية ليتم الانكماش، ولكن إذا انعدمت هذه المساحة الخالية فمن المستحيل حدوث هذا الانكماش. كذلك الأمر مع القوارير التي تشرخ إن تجمد فيها الماء، إنها تنكمش بالفعل، ولكن بما أن الماء المتجمد يتحول إلى كتلة صلبة فإن هذا يقف عائقا أمام عملية الانكماش فتحدث الشروخ. لا، أظن أنه لو كان السبب في الانصداع عدم وجود خواء أو مساحة خالية لحدثت الشروخ من داخل القوارير، ولكن ما يحدث في حالتنا هذه هو أن القوارير تشرخ من الخارج تماما كما يحدث لها عندما تتمدد. دعني أسألك سؤالا آخر: لما يطفو الجليد على الماء مع أنه أكثر صلابة من الماء وينبغي أن يكون أثقل منه؟ حين يجمد الماء تنحصر فيه أجزاء من الهواء تمنعه من الغوص إلى أسفل. إذن فهناك هواء داخل الجليد والثلج، أي مساحة خالية، فلماذا لا تضغط القوارير على الثلج المتجمد بداخلها عندما تنكمش بفعل البرودة وتضغط عليه فيزداد انكماشه بأن يتهشم مكان الهواء بداخله؟ معك حق، الأمر يحتاج إلى مراجعة وتأكد، ولا بد أننا سنكمل محاوراتنا هذه فيما بعد. هذا أمر مؤكد، وقد سعدت بالحوار معك يا ابن سينا. وأنا أكثر سعادة منكما، لأنه أصبح في مجلسي اثنان من أهم علماء عصرهما. انظر إلى هذه السماء الواسعة، لابد أن تكون طموحاتنا في العلم بحجم هذه السماء. السلام عليكم سيدي أبا الريحان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه خريطة كنت أود أن أعرضها عليك، سجلت فيها حركات القمر ومنازله يوما بيوم طوال العام. لم أجد واحدة مثلها، فقلت ربما كانت مفيدة، وربما ساعدتنا في معرفة وقت كسوف الشمس وخسوف القمر. تفكير رائع يا بني. هل كنت ممن يعملون في المرصد القديم؟ ألا تذكرني يا سيدي؟ عفوا، اعذرني يا بني، أنت ما زلت صغيرا، ولابد أنك كنت طفلا عندما غادرت خوارزم، فهل يمكن أن تذكرني بنفسك؟ إنه ابني أيها العالم الكبير. من؟ عامل المرصد القديم؟ نعم، أنا هو. ما شاء الله. هل هذا هو ابنك الذي... نعم هو. شكرا لأنك سمحت لي بضمه إلى فريق العلماء في المرصد. لكم تسعدني رؤيتك مهتما بالعلم إلى هذه الدرجة يا بني. بارك الله فيك. وبارك الله لنا فيك أيها العالم، لترعى المزيد والمزيد من طلاب العلم. ازداد نشاط أبي الريحان منذ عاد إلى خوارزم، وكان مكانه هذه المرة حديقة قصر الأمير. هلا أخبرتني بما تصنع يا أبا الريحان؟ إنه عمل علمي مهم، انتظر أياما قلائل وسترى بنفسك. إنه يبدو لي كعمل فني، نصف كرة من الحجارة والطين، قطرها حوالي 4 أمتار. أي علم يوجد هنا؟ ستعرف قريبا يا مولاي. بدأت أفهم الآن. هذه خريطة للعالم، أليس كذلك؟ لكن هذا ليس كل شيء بعد.
غدا سأخبرك بما أفكر فيه، وستراه بنفسك رأي العين. ما هذه الخطوط يا أبا الريحان؟ إنها خطوط الطول وخطوط العرض، وهي تساعدنا على معرفة الكثير عن الأرض من أحوال الطقس وخرائط الملاحة والاتجاهات وغير ذلك. عالم في أمور الفضاء وأمور الأرض، ما أغزر علمك يا أبا الريحان. ما زال أمامي يا مولاي أمر أريد أن أحققه. كانت أحلام أبي الريحان العلمية كبيرة، ولكن لم تكن تتوفر له من الإمكانات ما أصبح ممكنا في عصرنا هذا، ولكنه كان مصرا على تحقيق ما يصبو إليه. فهل سيتمكن من تحقيق حلمه، خاصة مع ما سيستجد من أمور سياسية في خوارزم؟ بعد أن عاد أبو الريحان إلى خوارزم واستقر بها، استمر في أبحاثه العلمية ودراساته تحت رعاية الأمير المأمون بن المأمون راعي العلم والعلماء آنذاك. ولكن حدث أن استولت الدولة الغزنوية على خوارزم، وأصبح السلطان محمود الغزنوي هو الحاكم الجديد لخوارزم. فماذا سيكون موقف السلطان محمود من العلماء عموما ومن أبي الريحان تحديدا؟ أفرغوا لي مكتبة هذا القصر من كل الكتب التي توجد بها. ماذا ستصنع بها يا مولاي؟ هل هذا سؤال أيها الوزير؟ وماذا يصنع بالكتب؟ لا أنوي أن أطيل المقام في خوارزم، سأنطلق إلى غزنة وسآخذ الكتب معي لأضمها إلى مكتبة قصري هناك، وأيضا سأصطحب هؤلاء العلماء للسفر إلى غزنة. أنت أبو الريحان البيروني، أليس كذلك؟ بلى يا مولاي. كنت مقربا من الأمير المأمون. نعم، كان محبا للعلم والعلماء، وله كثير من الأفضال علي. لا أضمن أن يكون ولاؤك لي، فلابد أن ولاءك كان للمأمون فقط، ولذا لن تأتي معنا إلى غزنة. كما ترى يا مولاي. هل يسمح لي مولاي بكلمة؟ تفضل أيها الوزير. أرى من الحكمة أن نصطحب معنا البيروني، فهو عالم شهد له كل من عرفه بالأهمية وبغزارة العلم والإخلاص له. ولكنني أريد إخلاصا لي أنا. إن أخلصت أنت مولاي للعلم، سنكون نحن أيضا مخلصين لنفس الأمر. ماذا؟ لقد طفت بالكثير من البلدان وتعرفت إلى العديد من الأمراء، وكان ما يقوي علاقتي بهم هو العلم. أصبح بعضهم أصدقائي لأننا اتفقنا على أهمية العلم ووجوب الإخلاص له. أصدقاء؟ نعم يا مولاي، يجمعنا حبنا للعلم. وأنا لست أقل حبا للعلم ممن عرفت من قبل من الأمراء والحكام يا بيروني. ستأتي معنا إلى غزنة، بل ستكون على رأس العلماء الذين سأصطحبهم معي. وهكذا رحل أبو الريحان إلى غزنة لتبدأ مرحلة جديدة في حياة العالم الكبير. وتوطدت العلاقة بين البيروني والسلطان محمود، وأصبح ملازما للسلطان في كل رحلاته. مولاي، أنا لم أتدرب على القتال لأخرج مع الجيش في المعركة المقبلة. لن تكون مع الجند يا بيروني، بل ستكون لك خيمتك المنفصلة، تعاين أماكن جديدة وتجري تجاربك وتقوم بأبحاثك وتسجل ملاحظاتك. إن كان الحال هكذا فلا بأس، بل إنني أتشوق إلى القيام بهذه الرحلة. لابد أن تقابل من سيأتون إلى مجلسي اليوم من أدباء ومفكرين وعلماء وفلاسفة. اتضح للبيروني شغف السلطان محمود بالعلم، وقابل في بلاطه عشرات العلماء وأجرى معهم
الحوارات والنقاشات. وكما كانت علاقة البيروني قوية بالسلطان محمود، ظلت العلاقة قائمة مع السلطان مسعود ابنه، بل وازدادت قوة. مولاي مسعود، لي عندك طلب. تفضل يا بيروني. نحن كما تعلم قريبون من الهند. نعم. أطمح منذ زمن بعيد في السفر إلى الهند والإقامة بها. وما السر في هذا الطموح؟ أريد أن أقوم بدراسة علمية دقيقة على الطبيعة عن أحوال هذه البلاد من حيث تاريخها وثقافتها وأديانها. الهند كما سمعت عنها بلاد ثرية حقا بالمعارف واللغات والتضاريس. لهذا عندي رغبة كبيرة في زيارتها. أظن أنني سأخرج من هذه التجربة بنتيجة عظيمة. وهذا ما أتوقعه أيضا. سوف أرسل معك بعض الجنود بمجرد أن تنتهي هذه المعركة ليوصلوك إلى الهند. سوف نفتقدك جدا يا بيروني يا صديقي. وأنا سعيد بهذه الصداقة. صحبتك السلامة يا أبا الريحان. أمضى البيروني فترة من حياته في الهند، ووضع ملاحظاته حول كل ما رآه هناك، وكان لا يترك شيئا إلا دونه وحلله وبحث عن أصوله. خيرا يا سيدي. أشعر أن شيئا ما يعوقني عن إكمال البحث هنا. هل الأمر متعلق بأدوات البحث؟ يمكنك أن ترسلني لأشتري منها المزيد. لا بد أن أتقن اللغة السنسكريتية لأستطيع التواصل أكثر مع أهل الهند والاطلاع على ثقافتهم بشكل أوسع. ماذا؟ أتتعلم لغة جديدة وأنت في هذا العمر يا أبا الريحان؟ وما المانع؟ لا ينبغي أن يعوقك شيء عن الاستزادة من العلم قدر استطاعتك. لهذا أنت عالم كبير. بدأ البيروني في تعلم لغة أهل الهند، ووضع كتابا مهما عن حضارة الهند وتاريخها، ذكر فيه الجغرافيا الخاصة بالهند، كما ذكر العقائد الدينية والمعارف العلمية عند الهنود من رياضة وفلك وتاريخ وغيرها من علوم مختلفة. تدهشني يا سيدي أبا الريحان بقدرتك على التعلم السريع. لقد أتقنت اللغة السنسكريتية لدرجة أنك أصبحت تترجم كتاباتها إلى العربية. ستفتح هذه التراجم أبوابا جديدة لنعرف من خلالها العالم على ثقافة لم يكن يعلم عنها شيئا. ولكن ما هذا الذي تكتبه؟ إنها ترجمة للسنسكريتية. أتجيد الكتابة بها أيضا؟ نعم، وأترجم أهم المعارف التي وصلتنا عن اليونانيين وأهم مؤلفات علماء العرب والمسلمين إلى السنسكريتية. إنني أرى لزاما على الناس أن يعرفوا عن غيرهم من الشعوب والحضارات كل ما يمكنهم معرفته. بهذا يقترب الناس من بعضهم أكثر، ويسود السلام بينهم عندما يفهم بعضهم بعضا. وضع البيروني ما توصل إليه من نتائج في كتاب أسماه القانون المسعودي، في إشارة إلى السلطان مسعود الغزنوي الذي أهداه هذا الكتاب، وهو كتاب يحوي 11 مقالة، قسم كل مقالة منها إلى عدة أبواب بمجموع 142 بابا، تشمل جميع الأرصاد والنظريات الفلكية في ذلك الوقت، إضافة إلى ما توصل إليه علماء الحضارات السابقة والمعاصرين للبيروني. وفرح السلطان مسعود بهذا الكتاب فرحا شديدا، وكان فخورا به. خيرا أيها الجندي. مولاي السلطان مسعود أرسل إليك بهذه الهدية. هل أرسل السلطان إلي جمالا؟ لا، إن كل جمل من هذه الجمال الثلاثة محمل بالفضة. ماذا؟ ما المناسبة؟ لإعجابه الشديد بالكتاب الذي أهديته إياه، القانون المسعودي. هكذا إذن؟ حسنا، انتظرني قليلا.
مولاي سلطان مسعود، ما الأمر؟ العالم أبو الريحان البيروني على أبواب القصر ويطلب الإذن بالدخول. ومنذ متى يحتاج البيروني إذنا ليدخل عليه؟ إنه ليس وحده هذه المرة. ما هذا؟ مولاي السلطان، أليست هذه هي الجمال المحملة بالفضة التي أرسلتها إليك؟ بلى يا مولاي، وقد جئت لأردها إليك. ولم تردها؟ إنها حقك. لا يا مولاي، فقد أرسلتها إلي مقابل كتاب القانون المسعودي الذي أهديته إليك. وأنا مولاي أخدم العلم للعلم ولا أخدم العلم من أجل المال. أرجو أن تقبل عذري. السلام عليكم. لولاهم في العالمين ما كانت في الشرق علوم والغرب لهم. هكذا كان إخلاص أبي الريحان البيروني للعلم، وقد ظل هكذا حتى آخر يوم في حياته، حتى أن آخر ما سأل عنه قبل وفاته مسألة في علم المواريث لم يكن يعرفها، وقال في ذلك: أودع الدنيا وأنا عالم بهذه المسألة خير من أن أتركها وأنا جاهل